أهلا وسهلا بحضراتكم. في الحلقة دي هنتكلم على تالت حاجة اللي بنتساءل وبنسأل يا ترى هي كاركترستيك ولا هول مارك. معانا دلوقتي تستابيليتي. طيب يعني ايه تستابيليتي؟ تعالوا برضو نقرأ النموذج أو المثال عندنا من أحد الكتب. Testability is a property that applies to the hypothesis أو hypothesis. هنا عندنا طبعا ممكن تبقى مفرد أو جمع. طيب قبل ما نروح للهايبوثيسز والشابترز وغيره، تعالى ننتقل عند جزئية أسهل شوية. هنا أنا هنا هتوقف هنا. If after talking to a random selection of employees if after talking to a random selection of employees and study of the previous research done in the area of organizational commitment. الجملة دي معناها إيه؟ If after talking to a random selection of employees of the organization and study of the previous research done in the area of organizational commitment. الجزء الأولاني ده الريسيرشر هنا بيعمل إيه؟ لغاية هنا كده. هنا الريسيرشر بيعمل إيه؟ الريسيرشر هنا مش عايزك قوي تقف وتتلخبط بكلمة راندم يبقى سامبل. مش مقصود هنا كلمة راندم اللي هي الماثيماتيكال statistical راندم. مقصود ان مجموعة بدون تدقيق علمي. طب هي مين المجموعة اللي كنا بنقابلهم سميناهم ايه؟ اصحاب العلاقة بالمشكلة، stakeholder analysis. لما كنا بنتكلم في الحلقة الخاصة بالبروجرس اوف ذا ريسيرش، اول بروجرس من الريسيرش عملناه وقسمناه ل3 حلقات، فاتكلمنا فيه انك ممكن جوه البروبلم ديفينيشن تتكلم مع اصحاب المصلحة او اصحاب العلاقة المؤثرين والمتأثرين بالمشكلة بتاعتك. طيب هنا مين؟ لان بنتكلم على كوميتمنت وعلى اورجانيزيشن بعينها، فهم الامبلويز. فراندوم سيلكشن دي مش مقصود بيها الاستاتستيكال راندوم، مقصود بيها بهازارد. يعني ايه بهازارد؟ يعني بدون الخضوع لمنهجيه علميه لسه، لان احنا لسه في منطقه البروبلم ديفينيشن. امال هعمل ايه؟ كلم عدد من الناس له علاقه بالمشكله، زي الموظفين، زي اي حد تاني، حتى لو كان سبلايرز او بعض الكاستمرز الفي اي بيز اند سو اون. طيب هنا يبقى هنا بيتكلم على ايه؟ كأن لو جرينا خط تحت ده نقول هو بيتكلم هنا على الستيك هولدر اناليسيس اهو في المنطقه دي. اند الخطوه اللي بعدها كأننا هنسيب بقى البروبلم ديفينيشن، فالستيك هولدر اناليسيس جوه البروبلم ديفينيشن، وهنروح study of the previous research. هو امتى بنستدي البريفيوس ريسيرش اللي له علاقه بالفينومينا بتاعتنا؟ مش هي دي الفينومينا organizational commitment؟ امتى بنروح نستدي ساينتفك عن البروبلم بتاعتنا بعد ما خلصنا البروبلم ديفينيشن؟ في الليترتشر ريفيو. فبالتالي study of the previous research done in the area of كذا اللي هي الفينومينا اللي بندرسها. مقصود هنا انه ريسيرشر خلص problem definition وراح الخطوه التاليه عمل literature review. كويس. ايه بقى دي الخطوه الثالثه؟ the manager او the researcher develops، بدأ يطور certain hypothesis او hypothesis اهي. يبقى هي دي فعليا تعريف التستابيليتي، developing a certain hypothesis on how employee commitment can be enhanced. فانك تطور hypothetical statements on how employee commitment، اللي بالنسبه لك انت الemployee commitment دي هي الفينومينا، ازاي تقدر تحسنها، تفهمها، تدرسها، تزودها او تقللها. هو ده الكونسيرن بتاع الريسيرشر. يبقى ساعتها هو ده فعليا التعريف بتاع كلمه تستابيليتي. طيب تستابيليتي يعني ايه بالعربي؟ يعني فحص؟ لا، فحص دي يعني تيست. امال تستابيليتي يعني ايه؟ يعني القابليه للفحص. القابليه للفحص. تعالوا هنا نحاول نشوفها تاني برضو في السلايدز بتاعتنا، وهنعرضها برضو خطوه خطوه عشان ما نرتبكش. هنا بنتكلم على التستابيليتي واحنا بنتحرك على الخطوات تاني طول الوقت. طول الوقت احنا معانا الخطوات بتاعت ايه؟ بتاعت الساينتفك ريسيرش. هبعد اهو هنا عشان تقدر تشوف براحتك شويه. التستابيليتي لا تساوي التست. بليز تيك كير. التست ده يعني عندي داتا وبفحصها. طب وانا امتى بجمع داتا؟ ده بعد الريسيرش ديزاين، داتا كولكشن، والخطوه اللي بعدها اناليسيس، فكانه هو ده الاناليسيس. امال التست ابيليتي؟ تست ابيليتي يعني يكون الريسيرش اللي ما بين ايدينا ده قابل للفحص. طب ايه علامات ومؤشرات ومكونات انه قابل للفحص؟ هي دي تعريفها بالظبط كده، انك تطور لنا فرضيات. دي اقرب ترجمة للعربي ليها، فرضيات. فرضيات. طيب مش افتراضات، لا فرضيات، بنترجمها اكتر فرضيات. الفرضية العلمية دي عبارة عن ايه؟ ما هي جت اهي بناء على تعريفنا المشكلة واضحة، استخدمنا فيها لو تفتكروا في ريسيرش بروجرس 1 ال 9 elements، وعطينا
اتكلمنا مع ستيك هولدرز وعملنا ميجر كويستشن وماينر وكتبنا كليمز ورسمنا كونسبشوال موديل واعتقدنا في علاقات ما بين الفاريبلز وما بين الفينومينا كويس. وكل ده كان منين؟ من الهوا من دماغنا؟ لا، supported ب secondary information جت من الواقع والكونتكست اللي احنا فيه. طيب اكتر من كده، رحنا بعد كده قرينا ليتريتشر، وهنقول ازاي نقرا ليتريتشر، جمعنا وحللنا وقيمنا واخترنا. طيب ادمج لنا الاثنين دول بقى، دمجهم بان انت تطور لنا فرضيات. فده بالظبط تعريف التستابيليتي، develops certain hypothesis. يعني نعمل ايه ساعتها؟ يعني نكتب hypothetical statement. طب شكلها ايه الهايبوثيتيكال ستيتمنت او ستيتمنتس دي؟ ادي مثال عليها هنا اهو. المثال بيقول ايه؟ then can be tested. بعدين نبقى نعمل لها تيست. تعالوا نروح للمثال الاول. for instance او ادي مثال. the researcher حضرتك might hypothesize لانها واحده اهي that those employees who perceive greater opportunities for participation in decision making will have a higher level of commitment. يبقى اللي قدامنا دي من اول هنا كده لغايه هنا دي hypothetical statement. The researcher might hypothesize. عمل ايه الريسيرشر في الهايبوثيسيس بتاعته دلوقتي؟ هو بيدور على الفينومينا. فين الفينومينا؟ في المثال بتاعنا ده كوميتمنت اهي. الفينومينا هي كوميتمنت، وبيدور يحسن الكوميتمنت ازاي. طب فين الفاريبل هنا؟ هو البارتيسيبيشن ان ديسيجن ميكنج اهو، ده الفاريبل بتاعنا. زي فاكرين انتوا في الريسيرش بروجريس كان سالري او ميلز، المثال بتاعنا هنا بارتيسيبيشن ان ديسيجن ميكنج. الفينومينا كوميتمنت. طيب مين يقول لي العلاقه هنا ايه؟ كان عندنا كذا حاجه، الفاريبل موجود ولا مش موجود؟ الفاريبل موجود اهو. التاني حاجه هي في اللانجوج اوف ريسيرش، انا بفكركم بحلقه اللانجوج اوف ريسيرش. تاني حاجه غير ان الفاريبل يبقى موجود، انه يبقى له علاقه بكم او اتجاه. هل هنا ذكر كم؟ هل قال مثلا هندي عدد ساعات بارتيسيبيشن في الديسيجن ميكنج قد ايه؟ لا. هل قال اماونت فلوس او اي حاجه؟ لا. هل قال دايركشن؟ قال دايركشن. قال لما الموظف ياخد فرصه اكبر في المشاركه في اتخاذ القرار هيبقى عندنا higher level of commitment. فده هو بيزيد، الفاريبل بيزيد، وبالتبعيه الكوميتمنت بتزيد والعكس صحيح. يبقى هنا الدايركشن بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف، الاثنين بيزيدوا مع بعض. طب الصفه الرابعه والاخيره significance. هل هنا في significance؟ لا، مفيش significance. ما قالناش على significance خالص. امال قال ايه؟ قال فقط في علاقه، مش قادر احدد لك بالظبط اكتر من فاريبل واحد حتى الان participation decision making، وانه بيرتبط ويؤثر على الكوميتمنت. ما قدرتش اقول كم، قدرت اقول اتجاه، ان الاثنين طردي مع بعض. طب عرف منين ده؟ من البروبلم ديفينيشن supported by literature. ولذلك احنا منتظرين منك تو ديفلوب الهايبوثيس دي امتى؟ بعد ما تعمل الاثنين، بعد ما تقرا وتكتب كويس قوي عن البروبلم، وتقرا وتكتب كويس قوي من البريفيوس ريسيرش او من الليترشر ريفيو. لو رجعنا للسلايد بتاعتنا، يبقى التست غير التستابيليتي، لان التست ان انا اطور hypothetical statements، انما التستابيليتي يعني اطور hypothetical statements. انما التست يعني لما جمعت داتا تفحصها. يعني ايه افحصها؟ يعني تعمل لها زي ما كتب هنا واحد من الكتب اهو، كتب قال ايه؟ قال انه then بعد ما يبقى عندنا الهايبوثيتيكال ستيتمنت كان بي تيستد، ممكن نفحصها by applying certain statistical test. نعمل بقى التحليلات الإحصائية والفحص الإحصائي اللي احنا عايزينه بكل أنواعه وبدايله. هو قال هنا عدد من الأفكار، منهم this is a hypothesis، هنا هو بقية الباراجراف، that can be tested اللي ممكن نفحصه بالديتا collected. طبعا ما أنا مش هفحص وأعمل analysis قبل ما أجمع داتا. وأمثلة ده correlation analysis that indicates hypothesis substantiated or not، او اعمل تي تيست. هي فين؟ ادي تي تيست مثلا، سوري. او اطبق الكاي سكوير، او امثله كتير يعني الريجريشن والانوفا وغيره هنتناولها لاحقا. المهم احنا بالنسبه لنا يهم نفرق كويس قوي ما بين التست والتستابيليتي. وادي الاكزامبل هنا بنقول اهو بالشرح. بليز خلي بالك وانت بتتكلم على الهايبوثيتيكال ستيتمنتس تفرق ما بينها وما بين التست والتستابيليتي. بقت منطقه التستابيليتي نشوفها في الريسيرش ديزاين، الكونسبت اوف تيست نشوفه في الاناليسيس بعد الداتا، والاثنين دول غير بعض تماما تماما تماما. طيب يبقى الهايبوثيتيكال ستيتمنتس مكانها فين؟ في الريسيرش ديزاين. الله، احنا كده بدأنا نتكلم على الريسيرش ديزاين اهو. احنا كنا عرفنا ازاي نكتب بروبلم،
بريسيرش بروبلم جواها 9 elements، ستيك هولدر اناليسيز، ميجر ماينر كويستشنز، وكليمز وكونسبشوال موديل. دلوقتي عندنا اضافه كمان هنا لمنطقه الريسيرش ديزاين بعد الليترشر ريفيو. والليترشر ريفيو عرفنا ازاي نسيرش ونوصل ونبتدي نكتب بريف عن الليترشر اللي قريناه. الهايبوثيتيكال ستيتمنت مكانها فين؟ اول مكون نعرف ونتعرف عليه جوه التستابيليتي او كتطبيق لمفهوم التستابيليتي جوه الريسيرش ديزاين. وبالتالي هيبقى المكونات اللي عندنا بعد كده واضحه اهي، انه بروبلم ديفينيشن جواها كليم. الكليم ده مثلا بيقول ان السالري بيزيد ما بيأثرش على البرودكتيفيتي. هنا المثال بسيط، مجرد مثال سريع، انه السالري از فاريبل لما بيزيد ما بيأثرش على البرودكتيفيتي. عرفت ده منين يا ريسيرشر؟ هل نظرت في السماء كده واتكلمت، ولا بتدعي كده بدون اي وجه حق؟ لا، شرحت لك بروبلم ديفينيشن تفصيليه وقلت جواها تفاصيل عن الواقع اللي موجود عندي، ازاي لما زودت السالري ما لقيتش اي علاقه انعكاست على البي دي، مثال على البرودكتيفيتي. طب لما قريت ليتريتشر والله لقيت ان الساينس بيؤيدني في ده. الاتنين صح، دول رمز ان الساينس بيؤيدني في ده. كويس، يلا ديفلوب او اكتب لنا hypothetical statements في منطقه الريسيرش ديزاين، تدمج ده مع ده. مين اللي قال ده في الساينس؟ فلان او فلان او فلان، الناس اللي الفت ده وعملته فحص علمي، واكتبها في منطقه الهايبوثيتيكال ستيتمنتس. عشان كده برضو انا مش عايزكم تتلخبطوا. هو ايه الفرق ما بين الكليم اللي موجود في منطقه البروبلم ديفينيشن والكونسبشوال موديل وما بين الهايبوثيتيكال ستيتمنت والثيوريتيكال فريم ورك اللي هيجي لنا في حلقات تاليه؟ الهايبوثيتيكال ستيتمنت والكليم انا بقول كده وبسميها كده تشريحيا شبه بعض. تشريحيا شبه يعني ايه تشريحيا؟ يعني مكوناتهم واحده. في فاريبل في فاريبل اهو، سالري سالري، في فينومينا في فينومينا، في فينومينا في فينومينا، ونفس الفينومينا، في ريليشن وفي ريليشن. امال ايه الفرق؟ الفرق ان الكليم سبورتد بالبروبلم ديفينيشن بس، بالواقع اللي عندك، وعايزينه يؤيد بواقع، بديتا بنقول عليها ادق سكندري انفورميشن من ريسورسز عندك تقول لنا ان في فعلا المشكله دي موجوده بالدرجه انك بتدعي العلاقه دي. طب لما قرينا ليتريتشر، الفرق ان لما طورنا كتابه حتى لو بنفس المكونات وشبهها، هي طبعا مش هتبقى شبهها لاسباب كتير، هتبقى شبهها مؤقتا، هنسميها هايبوثيتيكال ستيتمنت في منطقه الريسيرش ديزاين. لماذا؟ لانها تاثرت بالساينس، بقت مدعمه بالعلم، تم مراجعتها ومطابقتها وفحصها مع العلم، وهتطابق او لا تطابق، وهنشوف هنعمل ايه. انا هنا المثال البسيط انها تطابق العلم. فكل الفرق كمكونات لا مفيش فرق. امال الفرق ايه؟ وجودها في الريسيرش ديزاين معناه ان عندك قابليه للفحص، معناه ان انا اقدر اجمع داتا دلوقتي على البرودكتيفيتي او الفينومينا اللي هي مثلا الكوميتمنت وعلى السالري، واشوف يا ترى الداتا دي مرتبطه ببعضها ولا لا. ايه امال ايه فرقها عن الكليم؟ انها هنا مؤيده بعلم، مؤيده بالليترشر. طب هنا مؤيده ببروبلم ديفينيشن فقط. نيجي بقى بعد كده نجمع داتا عن البرودكتيفيتي او الفينومينا بتاعتنا وعن السالري، ونشوف في مرحله التست يا ترى الكوريليشن او الارتباطات الاحصائيه ايدت وجود علاقه ولا لا، ايا كان ادوات الفحص، كوريليشن، كاي سكوير، تي تيست، اف تيست، وات ايفر انواع التست اللي ممكن تعملها، وبالتالي تقدر تطلع الكونكلوجن بتاعك والريكومنديشن والفيرذر ريسيرش. فبليز عايزين نفرق ما بين تستابيليتي والتست. تستابيليتي يعني hypothetical statements ومكانها في منطقة الريسيرش ديزاين. تست يعني تجمع داتا عن الهايبوثيتيكال ستيتمنت وتعمل لها اناليسيس في منطقة الاناليسيس اللي هنا. امال ايه الفرق ما بين الهايبوثيتيكال ستيتمنت والكليم؟ تشريحيا تركيبيا الاثنين نفس المكونات نفس التركيبة، انما الفرق ان السالري ان الكليمز مؤيده ب 9 elements و stakeholder analysis، انما الهايبوثيتيكال ستيتمنت مؤيده بعلم تم فحصه واختباره وتم نجاحه او اثباته او دراسته علميا. شكرا جزيلا ونلتقي في الحلقه التاليه. مع السلامه.